السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو الثالث في يونت 1 الطويلة جدا جدا جدا. عايزك كده صابر اصبر عليها. هو بيراجع زي ما قلت في اول فيديو بتاع الباست سمبل، الراجل بيراجع، فبما انه بيراجع بيديك حاجات كتير لان كلها قديمة. ما تشوفش الفيديو ده خالص الا لما تكون شفت اول 2 فيديوز، الفيديو بتاع الباست سمبل الماضي البسيط والفيديو بتاع الباست كونتينيوس اللي هو الماضي المستمر. مش هتفهم حاجة النهارده الا لما تشوف الفيديوهين دول. زي ما اتفقت معاك في اخر الفيديو بتاع الماضي المستمر وقلت لك في الامتحان بنسبه كبيره انا لو بحط امتحان ثالثه ثانوي مش هجيب لك جمله على باست سمبل، انت خلاص زهقت من الجمل دي وحليتها 7000 مره، حتى مش في ثالثه، في السنين اللي فاتت. ولا هجيب جمله ماضي مستمر، بس هجيب من اللي هقوله النهارده. لو انا عايز اجيب خلاص، لو انا هموت واجيب من الحته دي. ايه اللي هيحصل النهارده يا مستر؟ بص، اللي هيحصل النهارده ان انا زي ما اتفقنا مش هجيب ماضي بسيط لوحده ولا هجيب ماضي مستمر لوحده. امال هتعمل ايه؟ هبدا اخبط الزمانين دول في بعض وابدا اشوف ايه اللي يحصل لو الزمانين دول خبطوا في بعض. يعني ايه الزمانين دول خبطوا في بعض؟ يعني اجيب لك جمله مثلا ماضي بسيط مع جمله ماضي مستمر واعمل الربط ما بينهم، او جمله ماضي بسيط وماضي بسيط، او جمله ماضي مستمر وماضي مستمر. بس سيبك النهارده من جزئيه ماضي بسيط ماضي بسيط عشان دي بتاعت حاجه اسمها التتابع، شبيهه شويه بالماضي التام، فلما يجي وقتها هنشرحها. ايه اللي بيحصل لما الزمانين دول يدخلوا في بعض ونحاول الربط ما بينهم؟ بيحصل حاجتين، هم 3 بس الثالثه مش النهارده خالص. الثالثه اللي اسمها التتابع دي السيكونس اوف اكشنز، دي مع الباست بيرفكت، هتلاقيني بشتغل عليها في فيديو الماضي التام. فبص، اعمل اللي انا هعمله دلوقتي حالا ده، اعمل ده بالظبط. لما بيتقابل الماضي البسيط مع الماضي المستمر بيحصل حاجتين، حاجه اسمها تقاطع وحاجه اسمها توازي. معلش اعمل ده الكاريزما اللي مش بيعمل انا شايفك. تقاطع توازي. اخر مره بنعمل ايه؟ تقاطع توازي. شايفك يا كاريزما؟ تقاطع توازي. ايه يا مستر كلام غريب جدا ده، انا مش فاهم اي حاجه. يعني ايه تقاطع ويعني ايه توازي؟ بالعربي الاول قبل ما اخش على اي اكزامبلز. تقاطع بكل بساطه يعني هيكون في اكشن continuous action، يعني حدث مستمر. الحدث ده بيفضل ماشي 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 مستمر. في حدث فجاه بيحصل، الحدث اللي بيحصل فجاه ده بيعمل تقاطع مع الحدث ده، فبيشتته فبيوقفه فبيعطله. مش شرط يقتل الحدث او ينهيه، بس عارف انت شويه تشتيت كده، شويه عطله. امبارح انا كنت ماشي اتكعبلت. ايه اللي حصل؟ تعال نفسر كده. كنت ماشي ده ماضي ايه؟ مستمر، ده الحدث اللي كان مستمر. لما اتكعبلت ايه اللي حصل؟ الكعبله دي قطعت المشي شويه. كمان اكزامبل، انا امبارح كنت بذاكر ده ايه؟ مستمر زي ما انت واخد بالك اهو. النور قطع، ايه اللي حصل؟ كنت بذاكر ده ماضي مستمر، ده اللي كان ماشي، ولما النور قطع قطعت النور دي شتتت المذاكره. يبقى دي اول شكل اللي هو بتاع الايه؟ بتاع التقاطع. ده كان مستمر، حصل فجأة حدث، الحدث اللي حصل ده ماضي بسيط، وده التقاطع. طيب رقم 2 حد فاكر؟ توازي. شغل دماغك كده، ده كان مستمر قطع وبسيط. طب لو الاثنين كده دول بيبقوا ايه؟ دول بيبقوا two continuous parallel actions. انزل بالترجمه عشان الغلابه الكلام الغريب ده. حدثين مستمرين بالتوازي. ولو انت خدت رياضه قبل كده هتعرف ان الخطوط المتوازيه لا يقطع احدها الاخر. مش عارف ايه اللغه العربيه اللي فجاه طفحت في الفيديو دي. الخطوط المتوازيه لا تتقاطع. يعني ايه؟ يعني حدث كان ماشي ومستمر وجنبه تاني في نفس الوقت حدث كان ماشي ومستمر في الماضي، ولا ده عطل ده ولا ده عطل ده، مفيش حاجه جت على الثانيه. امبارح انا كنت بذاكر وماما كانت في المطبخ بتطبخ، مفيش اي مشكله، نعرف نعيش مع بعض. انا بذاكر في اوضتي ومطول ومكمل وهي بتطبخ ومكمله. امبارح انا كنت بلعب فيديو جيمز وابويا كان في البلكونه بيشرب شاي، انا بلعب فيديو جيمز ومكمل، بابا في البلكونه بيشرب شاي ومكمل. صعب الكلام ده؟ قلت تقاطع وقلت توازي. تعالى انجلش بقى. ايه اللي بيتحكم في الحاجات اللي قلت عليها دلوقتي دي؟ الرابطين اللي انت زهقت منهم من كتر ما ترصوا قدامك، بس انت زهقت لانك بتحاول تحفظ بس من غير ما تحاول تفهمهم. ماشي، ايه هم يا مستر الرابطين دول؟ وايل والصيعه اللي بتلف على الانجليزي كله تلاقيها في اي قاعده خلقها ربنا وين. بس خد بالك من حاجه مهمه جدا جدا، في حاجات بتساوي وايل لاننا ما بنشوفهاش كتير فبننساها ونرجع لما تيجي في الامتحان نقول ايه ده، هي ايه الروابط دي؟ انت عندك حاجه اسمها as وعندك حاجه اسمها just as، دول بيساووا while. while معناها ايه يا مستر؟ معناها هنا بينما. when معناها ايه؟ when معناها عندما. باكد عليك as و just as بيساووا while.
الناس كلها متعوده تشوف دي، مش متعوده تشوف دول. ماشي، ايه اللي بيحصل يا باشا؟ يلا سمعني، اديني بقى الرصه اللي كل شويه بشوفها وكل سنه بشوفها وزهقان منها ومش فاهم منها حاجه، واحده واحده. اول حاله الوايل، ان وايل بيجي بعدها ماضي مستمر، والناحيه الثانيه ماضي بسيط. ماشي، ها اللي بعده، عارفين الرصه وزهقانين منها، ان وايل تيجي في النص بعدها ماضي مستمر وقبلها ماضي بسيط. تمام. وبعدين احكي بعد كده، ان وايل تيجي هنا بعدها ماضي مستمر والناحية التانية ماضي مستمر، او تيجي في النص بعدها مستمر وقبلها مستمر. لا وقف بقى، عشان ايه؟ قبل ما ترص الرصه بتاعت وين كمان، عشان انا صدعت فعلا، صدعت من ده. انت بتقولي بقى وانا المفروض احفظ كل ده؟ الموضوع يلخبط باشا. انت بتحاول تحفظ كل حاجه ودي مشكله. افهم، انا بس كل اللي عايزك تحفظه في الجزئيه دي حاجه واحده بس، وايل بيجي بعدها ايه؟ بعدها، ماليش دعوه بقبلها، ماليش دعوه بالحدث الثاني دلوقتي. اول حاجه عايزك تحفظ ايه؟ وايل بيجي بعدها ايه؟ انت ليه محسسني يا مستر ان اللي بيجي بعد وايل ده ثابت ما بيتغيرش؟ طب ما تيجي نتشيك، يلا نتست كده. وايل هنا بعدها ايه؟ ماضي مستمر، شطور. وايل هنا بعدها ايه؟ ماضي مستمر، برافو عليك. وايل بعدها ايه؟ ماضي مستمر، الله ده جميل ده. وايل بعدها ايه؟ ماضي مستمر. ايه ده يا مستر؟ ده طلع ان وايل لو جت في اول الجمله او في اول الجملتين او جت في النص بعدها ماضي مستمر على طول. ده كلام حلو جدا جدا. ماشي، يبقى دي الحاجه الوحيده بس اللي انا عايز احفظها، ان وايل بعدها ماضي مستمر. طب مستر خلاص انا فهمتك، يعني الراجل لو جاب لي وايل وبعدها نقط في جمله عاديه، لسه ما قلناش تريكات، في جمله عاديه انا عايز ماضي مستمر، كلام جميل. ولو جاب لي ماضي مستمر وحط نقط قبلها، انا عايز مين؟ انا عايز وايل. بس اوعى تنسى بعد اذنك انك لو ما لقيتش وايل انت عايز مين؟ انت عايز از او جاست از. خلاص يا مستر كده انا زي الفل، ما عنديش اي مشكله. بس انا عندي مشكله بسيطه. ايه هي يا عم؟ مستر لو الراجل بنفسه جاب لي وايل وراح جايب لي ماضي مستمر، يعني هو حط لي وايل في الجمله وحط لي ماضي مستمر، معروفه يا مستر انا هجري واروح حاطط ماضي بسيط. ده عشان انت حمار، معلش معلش، ما تزعلش مني، ما تزعلش مني، اغشك. في ناس ماشيه بمبدا شكله يعني ايه؟ ان الراجل اداك مستمر فانت لازم تمسي عليه ببسيط، اداك بسيط اداله مستمر. مفيش الكلام ده يا عم، صباح الفل، صح معايا. لو هو اداك وايل بعدها ماضي مستمر، انت قدامك حاله من اتنين، يا اما وايل مستمر بسيط يا اما وايل مستمر. تصدق يا مستر ده وايل مستمر بسيط، وايل مستمر. طب وبعدين يا مستر هنعمل ايه في الغرقه دي؟ ولا غرقه ولا حاجه، انا كنت عمال اعمل ايه من شويه؟ كنت عمال اعمل شويه باليه كده، تقاطع توازي. وايل مستمر بسيط، يا مستر ده التقاطع. طب وايل مستمر ده الايه؟ التوازي. يعني اذا انا لو اداني هو وايل مستمر، انا بحط الناحيه الثانيه بسيط او مستمر على حسب اللي انا فهمته. هل الحدث فاجئ الحدث يبقى ده بسيط، الحدث استمر مع الحدث يبقى ده مستمر. كفايه عربي وتعال نخش انجلش. الموضوع سهل جدا جدا بس محتاج شويه تركيز، وانت خدت الكلام ده قبل كده. يقول لك while I was studying، بينما أنا كنت أذاكر، the light not out، ويروح مديك 4 اختيارات من ضمنهم 2 مالهمش لازمة. هنعمل فلتريشن، نفلتر، نستبعد، والحاجتين دول هم اللي المفروض الحل هيكون ما بينهم. went ويديك was going. والله العظيم سهلة جدا، بربع جنيه تفكير هتسأل نفسك سؤال. ده واحد كان بيعمل ايه؟ ده واحد كان بيذاكر، يعني الحدث ده كان ايه؟ كان مستمر، الشخص كان بيذاكر وكان مستمر في المذاكرة. كان بيذاكر، ايه اللي حصل؟ النور قطع. تسأل نفسك سؤال صغير قوي قوي قوي، هو قطعة النور تعطل المذاكرة؟ هو قطعة النور تشتت المذاكرة؟ جدا.
هو قطعة النور ممكن توقف المذاكرة؟ أكيد. يبقى احنا بنتكلم في توازي ولا في تقاطع؟ لا، بنتكلم في تقاطع. يعني إذا المذاكرة كانت مستمرة والقطع بتاع النور شتتها، يبقى الإجابة بتاعتك went out مش was going out. كلام أهبل بتاع عيال صغيرة. لسه ما قلناش تريكات. ده كلام مهم جدا جدا جدا. طب تعالى اديني اكزامبل تاني يا مستر. لو قلت لك while I was studying، بينما كنت أذاكر، سلام على المذاكرة، my mother نقط، ويروح مديك اختيارات 4 طبعا زي ما احنا عارفين، بس في 2 ما لهمش لازمة. يروح مديك cooked، ويروح مديك was cooking. هتسأل نفسك نفس السؤال اللي بربع جنيه. ها، واحد كان بيعمل ايه؟ كان بيذاكر. مامته كانت بتعمل ايه؟ كانت بتطبخ. هو الطبخ بيعطل المذاكرة؟ لا. هو الطبخ يقاطع المذاكرة؟ لا. طب هي المذاكرة بتقاطع الطبخ؟ لا. يعني ممكن افضل اذاكر في اوضتي وامي في المطبخ بتطبخ يبقى ده تقاطع ولا توازي؟ جدع. ها، توازي. يبقى الإجابة while I was studying my mother was cooking. ما اعتقدش في اي حاجة صعبة خالص خالص والله. انت بس اللي بتحفظه حاجة واحدة بس لحد دلوقتي، اللي حفظته في الرصة دي حاجة واحدة بس، ان while دايما بعدها ماضي مستمر، لحد ما اقول لك عكس الكلام ده. انا بتكلم في الاساسي. مستر انت ليه ما اديتناش الرصة بتاعت when؟ تعال بس كده، ادي when بعدها هنا ماضي بسيط، والناحية التانية ماضي مستمر. طب لو حطينا when في النص يبقى بعدها ماضي بسيط، والناحية التانية ماضي مستمر. مستر هو ينفع نعمل زي ما عملنا مع وايل جه بعدها مستمر، ينفع بعد وين يجي بسيط؟ ينفع، بس مش دلوقتي في الدرس بتاع الماضي بتاعي. فانت هنا بالنسبة لي الحالتين بتوع وين هم حالتين تقاطع. لو تلاحظ بقى، لو انت يعني عايز تلم كده الدنيا، اي تقاطع هيكون فيه النوعين، ماضي مستمر وماضي بسيط. انت هنا اهو ادي مستمر وادي بسيط، يبقى دي حالة تقاطع. وادي مستمر وبسيط دي حالة تقاطع. على فكرة احنا عاملين نعمل ايه؟ احنا كل اللي بنعمله بس بنغير في التكوين بتاع الجملة. بينما كنت ماشي اتكعبلت، هتقول ايه؟ اتكعبلت بينما كنت ماشي. وهنا انا لما اتكعبلت كنت ماشي ساعتها يعني، او تقول كنت ماشي لما اتكعبلت. فهي انت لو حطيت وين هتنزل بنفس الجملة بس مع اختلاف الترتيب. while I was walking I slept، او هتقول هنا I slept while I was walking. هنا هتقول when I slept I was walking، او هتقول I was walking when I slept. ايه ده يا مستر؟ انا ملاحظ حاجه. جدع صح كده. هو when بيجي بعدها ايه؟ ماضي بسيط. ثابت؟ ثابت. تعالى when بيجي بعدها ايه؟ ماضي بسيط. صعب الكلام ده؟ يبقى انت اللي هتحفظه في الجزئيه دي حاجه واحده بس، while بعدها ماضي مستمر، when بعدها ماضي بسيط. بص، ده الاساس بتاع الدرس، ده الاساس بتاع الجزئيه. ولكن من منطلق ان وين انا بسميها الصيعه بتاعت الانجليش، وين ممكن يجي بعدها ماضي مستمر. يوه يا مستر انا ما صدقت حفظت ان وايل بعدها ماضي مستمر، وين بعدها ماضي بسيط. بص، انا ما بقولش كلام جديد، انا بس بديك بدايل. يعني قصدك تقول ايه؟ قصدي اقول لك ان انت لو لقيت ماضي مستمر ولقيت ماضي بسيط، خلاص في نقط هنا، يبقى انت بتدور على مين؟ بتدور على وايل. طب ما لقيتش وايل، اوعى تنسى ان في 2 اخواتها، از ومين؟ وجوست از. ما لقيتهمش، يمكن استخدام وين وبعدها ماضي مستمر عادي. يمكن استخدام وين وبعدها ماضي مستمر. ما تتوهش مني. حسيت انك تهت، ارجع للفيديو تاني. انا لسه بقول اسهل جزئيه في الفيديو ده. حسيت انك هتتوه مني، ارجع من الاول تاني. من الاخر ادي القاعده، وزي ما فهمتك التقاطع والتوازي، وان وايل بعدها ماضي مستمر وين بعدها ماضي بسيط. ولكن في حاله عدم وجود وايل تاني كده، في حاله عدم وجود وايل وفي ماضي مستمر، مفيش وايل ولا از ولا جاست از، عادي انت عايز وين مفيش مشكله. بص، حط في دماغك ان مش الروابط اللي بتتحكم في الموضوع، التقاطع والتوازي هو اللي بيتحكم. الشيء نفسه، الاحداث نفسها هي اللي بتتحكم في الروابط مش العكس. شيل من دماغك فكره ان انا هحفظ بس ان الروابط دي بتعمل كذا. الروابط ما بتعملش حاجه، الاحداث بتحصل واحنا بنربط ما بينهم. قشطه؟ اتمنى يكون قشطه. ماشي، يلا يا باشا. عندك ايه عايز تقوله يا عم محمد؟ اول حاجه عايز اقولها قاعده بنحبها جدا
وجميله وبسمسم وبنغنيها، اخرنا نغنيها مع المستر. لو سالتك وايل بدون فاعل بيجي بعدها ايه؟ اي ان جي يا مستر وخلصانه صباح الفل. وايل بدون فاعل بعدها اي ان جي، بتيجي في الامتحان بننساها، ما بنفتكرش الكلام ده. طب فهمني. ادي القاعده اهي، القاعده بتقول ان وايل بدون فاعل مش هنحط بعدها ماضي مستمر، هنحط بعدها ايه؟ verb و ing. كلام جميل. تعديك مثال عادي وافهمك ايه موضوع بدون فاعل بعده ing ده. احنا قلنا من شويه while I was walking I slept. كلام تحفه، دي جمله عاديه جدا جدا يا مستر، ملهاش دعوه بالقاعده اللي انت كاتبها فوق. طبعا عاديه اهي، while بعدها ماضي مستمر was where ing وعندي هنا ماضي بسيط ده تقاطع لو انت فاكر. القاعده بتقول ان while بدون فاعل بيجي بعدها ing. ما تحفظش بس افهم جت ازاي. احنا القاعده بتقول ايه؟ while بدون فاعل يعني شكرا احنا مش عايزين مين؟ مش عايزين I. طب السؤال هي was جايه لمين اصلا؟ was مش هتيجي لوحدها من غير فاعل، يبقى اذا سيادتك شلت الفاعل لازم تشيل مع مين؟ was. فبالتالي هيتبقى لك مين؟ هيتبقى لك الجمله الجديده الجميله دي ان while walking I slept. ولازم هنا لما تحط while وبعدها ing الفاعل ده يكون هو اللي عمل الفعلين. بينما انا كنت ماشي، انا اللي كنت ماشي، انا اللي اتزحلقت، يعني انا اللي كنت ماشي وانا اللي اتزحلقت. ده شرط عشان تطبق القاعده دي ان while يجي بعدها ing. صعب الكلام ده؟ ما اعتقدش صعب خالص. while walking I slept. بس خد بالك من حاجه مهمه هنا. لو انت فاكر احنا كنا قايلين ان when معناها عندما while معناها بينما. هنا while ما بقاش معناها بينما، while معناها بينما وهي هنا، وهي بعدها جمله ماضي مستمر عاديه while I was walking، بينما انا كنت امشي اتزحلقت. انما بالشكل ده while walking هنا while بقى معناها اثناء، فبقت الجمله الجديده هي نفس المعنى على فكره بس باختلافات بسيطه. يعني بدل بينما انا كنت امشي اتزحلقت تعثرت لو عربي يعني فصيح، هقول اثناء المشي اتزحلقت. فوايل بقى معناها اثناء، واثناء دي هتودينا لكلمه تانية معناها اثناء. فهمني ايه هي دي كلمه during. during دي معناها اثناء، بس خد بالك من حاجه مهمه. during لازم يجي بعدها noun. تاني كده during لازم يجي بعدها noun. تعال ناخد مثال، تعال نجيبها واحده واحده. لما اقول لك مثلا while مستر انت كاتب during، ما انا هعرفك الموضوع بيجي ازاي. while I was watching the movie I slept. بينما كنت بتفرج على الماتش على الموفي الفيلم انا نمت. تعال نطبق القاعده اللي فوق. هروح اعمل ايه؟ جدع، هروح شايل I فراح شايل معاها مين؟ was. اروح قايل while watching the movie I slept. كلام جميل. مستر انا عايز احط during هنا. بص during بتجيب من الاخر. ايه اللي هيحصل؟ انت قلت انا بينما كنت بتفرج نمت، ونزلت هنا while بعدها ing تحول لمعناها لايه؟ لاثناء. فقلت اثناء الفرجه انا نمت. هتروح اعمل ايه؟ هتروح قايل كده during، شيل watching وشيل الكلام ده كله. during the movie I slept. فduring جه بعدها ايه؟ جه بعدها النوم. while I was playing football، شيل I was تبقى while playing football. طب عايز احط during، اروح قايل during the game، during the match، اثناء الماتش. في حاجات شائعه جدا جدا بتيجي مع during على فكره، يعني نوعيات الاسماء هتلاقي كده during. انا البورد دي مع الصباني. during يجي بعدها ايه يا عم؟ يجي بعدها during the film.
اثناء الفيلم. during the game اثناء اللعبه. during the match اثناء المباراه. during the movie. معلش اعذروني، انا في التكنولوجيا مش احسن حد في الدنيا يعني. during the party. دي كلها اسماء. ركز كمان في نوع من الاسماء مهمه جدا جدا. فجاه هتلاقي الراجل عمل ايه؟ جاب فعل تصريف اول وحط له ضمير ملكيه، فما بقاش فعل بقى اسم. يعني ايه؟ during my stay in Egypt مثلا. يعني ايه during my stay؟ هنا stay ده مش فعل بمعنى يقيم، ده اسم بمعنى اقامه. لان انا الملكيه بتيجي مع الاسماء، يبقى during my stay اثناء اقامتي. during my study اثناء دراستي او مذاكرتي. بركز في الكلام ده ولا لا؟ during my walk طبعا مش my بس، my your his her وهكذا. فانت هنا الحاجات دي الشائع بتاعها ان هي افعال، بس هي هنا مش افعال خالص، هي هنا اسماء. هنا دي اقامه، دي مذاكره او دراسه، هنا دي تمشيه. during my walk اثناء تمشيتي. صح للكلام ده قوي. صعب الكلام ده؟ ما اعتقدش صعب، او اتمنى ما يكونش صعب. الو تمام؟ الحمد لله. خلصنا while، خلصنا when، خلصنا while بعدها ing، while سوري من غير فاعل بعدها ing. خلصنا during اللي بيجي بعدها noun، يا اما noun صريح بالشكل ده، يا اما my كذا، my study، my walk، my stay وهكذا. صح معايا القاعده مهمه. في حاجه اسمها on بيجي بعدها verb ing، والناحيه الثانيه منها بيكون في ماضي بسيط. on ing بالشكل ده وبعدها ماضي بسيط، معناها بيكون بمجرد ما حصل كذا حصل كذا. بمجرد ما حصل كذا حصل كذا. عايز اقول لك مثلا انا بخاف من الكلاب. انا مش بدي مثال، انا بخاف من الكلاب جدا فعلا. on seeing the dog I ran away. بمجرد ما شفت الكلب انا جريت. فها تعالى on seeing the dog I ran away. يجي حد يقول لي يا مستر انت قلت لي دلوقتي ان on بيجي بعدها verb ing. طب ما انت لسه قايل من 3 دقايق ان while بدون فاعل بيجي بعدها ing. اعمل ايه لو جاب لي جمله وجاب الاثنين معاها؟ تعال نشوف. زي ايه مثلا؟ يقول لك مثلا نقط touching the hot pan ice creamed. ويروح جايب لي في الاختيارات هنا، يروح جايب لي on ويروح جايب لي while. قول لي بقى يا مستر ناصح احنا هنعمل ايه؟ بص، الموضوع فهم للمعنى وعارف انت وتظبيط سياق. ما هو برضه الموضوع لازم يكون فيه شويه سنس، مش كله سنس، عشان عارف ان في طلبه تقول لك الانجليزي بيتحل بالسنس. مش كله، الله يسترك. بس ركز معايا في حاجه، هي while بدون فاعل كان بيجي بعدها ing، ساعتها كان معناها ايه؟ كان معناها اثناء. وانا قلت لك ان on بعدها ing بمجرد كذا حصل كذا. بالعقل انا لو قلت while touching the pan ice cream اثناء يعني لمسي للحله او الطاسه السخنه دي انا صرخت. انت عارف اللي انت بتقوله ده معناه ايه؟ معناه ان انت جبت ايدك الجميله ورحت ماسك طاسه سخنه وبدات تصرخ وبينما انت بتلمسها انت عمال تصرخ. انت متخلف يا ابني ولا في ايه؟ مفيش حاجه اسمها الكلام ده. انت اون بتفيد حاجه اسمها سرعه تصرف. تاني كده، سرعه ايه؟ تصرف. اون بتفيد ان مجرد ما حصل كذا، حتى بص معناها ايه؟ مجرد ما حصل كذا حصل كذا. مفيش حاجه اسمها while touching the hot pan ice creamed، بينما كنت عمال المس الحله السخنه وايدي بتتحرق وايدي اتلسعت وعمال اصرخ وماسكها. مفيش حاجه اسمها الكلام ده. يبقى انت الاجابه بتاعتك ايه؟ اجابتك هنا on touching the hot pan ice cream. بمجرد ما لمست الحله السخنه انا صرخت. بمجرد ما شفت الكلب اللي انا بخاف منه جريت. يبقى اذا دايما لو في سرعه تصرف في الموضوع، سرعه تصرف، تعرف انك عايز مين؟ انك عايز on و ing. اصحى الكلام المهم جدا جدا ده. يبقى ده الفرق ما بين on و ing، والفرق ما بين while لما ما يجيش بعدها فاعل وانت عايز معاها ing. خلصنا الجزئيه دي وخلصنا during. ركز معايا في كلام مهم قوي عشان احنا عايزين نلم while دي ايه قصتها، لان while مهمه جدا جدا جدا. بص تعال نلم كده.
خلاص يا مستر احنا فهمنا. اول حاجه خدناها عن وايل ان انت قلت لنا ان وايل هيجي بعدها ماضي مستمر. معلش بس شويه تفاصيل. وايل ماضي مستمر يعني وايل هيجي بعدها فاعل، والفاعل بيجي بعده was او were، وبعدهم verb و ing. والناحيه دي مش هيفرق معايا سواء ماضي بسيط او مستمر، مش قصتي خالص. انا عايز بس اركز على ده. ماشي. وقلت لنا يا مستر حاجه تانية، ان وايل بدون فاعل، ها جدع اللي بيتكلم بيقول معايا، وايل بدون فاعل بعدها verb و ing. كلام جميل، اللي هنا مش فارق معايا ايا كان ايه هو، بسيط او مستمر. تعال نشوف واحده جديده ومهمه جدا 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 جدا. ايه يا مستر عايز تقول ايه؟ عايز اقول لك وايل ويجي بعدها فاعل. ايه ده يا مستر؟ احنا خلاص عارفين لما بيجي بعدها فاعل بعدها ماضي مستمر. لا، واحده واحده. وتروح حاطط بعدها was او were بدون verb و ing. ايه ده يا مستر الكلام ده؟ في حاجه اسمها ان وايل بعدها was او were بدون ing؟ مستر طب ما was و were بدون ing دول التصريف الثاني. يعني انت قصدك تقول لي ان وايل ممكن يجي بعدها ماضي بسيط؟ ما هو ده ماضي بسيط، بس مش عايزك تسميها كده. ما تسميهاش كده، هديك الحاجه اللي تريحك. ما تسميش ان وايل بيجي بعدها ماضي بسيط، انت كده هتلخبط. انت عارف ان وايل بعدها مستمر وين بعدها بسيط، وقلت لك من شويه ان وين ممكن يجي بعدها مستمر، فانت كده هتتلخبط ان وين بيجي بعدها مستمر ووايل بعدها بسيط. ما تمشيهاش ان وايل بعدها بسيط. هقول لك تمشيها ازاي. امتى احط الصيغه دي؟ وايل فاعل ووز او وير بس بدون اي ان جي. لو كان عندك اللي شاف فيديو الماضي البسيط هيفتكر الكلام ده. لو كان عندك بعد النقط بتاعتك اسم او صفه او مكان. طب فهمني بقى، تعال نشوف ايه الكلام ده. بص الاكزامبل ده هيقول لك while I نقط، صباح البلح في التكنولوجيا، while I نقط in Canada I had fun. لما كنت في كندا استمتعت. يروح مديك في الاختيارات، يروح مديك الحاجات دي، يروح مديك was ويروح مديك was being. بيكون طالب شاطر اللي بيحل الجمله داخل على الجمله، طالب شاطر بس ما بيركزش، ناقصه بس شويه فنيات كده. يروح قايل لك بس خلاص احنا عارفين، الناس قال لنا ان وايل لو جه بعدها فاعل يبقى was were ing، وقايلين ان وايل بدون فاعل يجي بعدها verb ing. خلصانه. واحنا عندنا هنا ايه؟ فاعل. يبقى بسرعه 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 اجري وحط مين؟ was being. عارف الحمار المتهور؟ عارف الميم بتاع الحمار المتهور اللي رايح ياخد قرار غلط؟ انت بتعمل كده بالظبط. ترجم بعد اذنك البيبي اللي انت عامله على السبوره ده، عشان اقسم بالله ده بيبي حرفيا حرفيا. while I was being in Canada I had fun. was being يعني كنت عمال اكون، بينما كنت عمال اكون في كندا، وكنت عمال اكون هناك، وكنت عمال اتمشى واستمتعت. ايه يا عم اللي بتقوله ده؟ مفيش حاجه اسمها الكلام ده. اللي بعد النقط in Canada. in Canada عباره عن ايه؟ عباره عن مكان. سيادتك هتحط مين؟ هتحط was. دي الاجابه الصح. while I was in Canada. مستر انا عايز اعرف هي دي جت منين. بص، لو سالتك من غير الجمله دي خالص ولا كاننا شايفينها وقلت لك يعني ايه لما كنت في كندا، هتقول لي when I was in Canada. ماشي. قول لي كده لما كنت صغير يعني ايه when I was young. قول لي كده لما كنت طالب يعني ايه when I was a student. مستر هو انا سامعك صح؟ انت سامعني صح. انا بقول ايه؟ when. الطبيعي بتاع النوعيات دي من الجمل ان ما يكونش فيها while. when I was in Canada. ولو انا كنت كاتب هنا when كنت بسرعه هتحط was بدون ما تفكر. when I was in Canada, when I was young, when I was a student, when I was at the party. لما كنت فين؟ في الحفله. طب انت ايه اللي حصل يا مستر؟ ما حصلش حاجه، هو شال when وحط while عشان انت تحط في دماغك ان هو لما يشيل لما يشيل when ويحط while ففي حاجه هتتغير. هنا ما فيش حاجه هتتغير. لو لقيت عندك اسم او صفه او مكان، سيادتك هتحط was او were فقط بدون ing. احنا مش عايزين ing هنا. when I was in Canada هي while I was in Canada. مهمة جدا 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 دي والله، مهمة جدا. while يجي بعدها فاعل بعدها was أو were بدون ing لو عندي اسم أو صفة أو مكان. فتعال نكمل الحوارات بتاعت while. إيه الجديد؟ while زائد
حرف جر. لا اله الا الله على حوارات وايل اللي ما بتخلصش. صح معايا معلش. احنا قلنا من شويه عايز اقول بينما كنت في كندا، هقولها ازاي؟ while I was in Canada، وكملنا الجمله عادي ب I had fun، مفيش مشكله. خد بالك اتفقنا اهي was بس او where لو الفاعل يسمح بدون ing. الجمله دي ممكن تكون عامله ازاي؟ يروح جايب لك كده نقط in Canada I had fun. نادرا لما تشوفها بس مهمه جدا جدا جدا، ولو جت التفاصيل يا جدعان، التفاصيل مهمه. نقط in Canada، انت هنا اللي عندك ايه؟ حرف جر بالشكل ده while in Canada. يعني while ممكن يجي بعدها حرف جر؟ عادي جدا. while in Canada while at the party معناها ايه؟ ترجمتها نفس الترجمه اللي فوق، بينما كنت في الايه؟ في الحفل. بس ركز، يبقى انت كده عندك كام حاله؟ عندك 4 الوايل. حاله طبيعيه جدا جدا ان وايل يجي بعدها فاعل بعده ماضي مستمر، والناحيه الثانيه تقاطع يتوازي، يعني يا ماضي بسيط يا اما ماضي مستمر. او وايل بدون فاعل يجي بعدها اي ان جي، او وايل يجي بعدها فاعل واللي بعدها واز او وير بدون اي ان جي لو بعدها اسم او صفه او مكان، وان ممكن يجي بعدها ايه هنا؟ وايل زائد ايه؟ زائد حرف جر. اعتقد الموضوع تمام، ما فيهوش اي مشكله. اتمنى نكون فهمنا الدرس النهارده. الدرس ده مهم جدا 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 جدا. احنا كده صورنا 3 فيديوهات في يونت 1، واللي جاي مش فاضل بس غير فاضل 2 فيديوز، فاضل used to وفاضل البريزنت بيرفكت اللي هو زمن المضارع التام في يونت 1 الكبيره دي. شويه صبر، انا عارف ان انا اديت تفاصيل الكلام ده، والله مش هقول لك ما حدش هيديهولك، قليل جدا جدا من المدرسين اللي بيهتم بالتفاصيل دي، لان في ناس ما بتحبش تتعب الطالب عشان لو تعبته ممكن ما يحضرش عندي. الكلام اللي انت فاهمه دوت ملوش لازمه نطول فيه. في مثل كده امشي بيه، يا بخت من بكاني وبكي عليا ولا ضحكني وضحك الناس عليا. فانا مش هبطل اديك تفاصيل، مش هبطل اصدعك واديك حاجات صعبه عشان تتميز، عشان ما تبقاش زي اي حد. وافتكر دايما زي ما قلت لك او زي ما بقول دايما، ان كل حاجه عظيمه هتحققها في حياتك اولها ايام زي دي. كل حاجه قويه هتوصل لها اولها ايام صعبه زي دي، فيها صبر وفيها تحمل. ربنا معاكم. السلام عليكم.